سيتم تخصيص محاضرات متعددة للحديث عن العلامات العشر الكبرى، مع التركيز بشكل خاص على العلامة الأولى، التي تمثل أكثر الموضوعات إثارة للاهتمام. علاقة الدجال بالمسيح عيسى عليه السلام تشكل محوراً أساسياً في هذا السياق، حيث سيظهران في نفس الفترة الزمنية، مما يعقد الأحداث بشكل أكبر. يعتبر الدجال شخصية معقدة تثير النقاشات بين العلماء حول طبيعته ودوره في نهاية الزمان، مما يستدعي دراسة تفصيلية لهذا الموضوع. هناك علامات تشير إلى هؤلاء الدجالين مثل ادعاء النبوة، ويجب على المسلمين تعلمها لتجنب الفتن المحتملة. ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن الدجالين سيظهرون في أوقات مختلفة، مما يستدعي اليقظة لدى المسلمين. من الهام أن يكونوا مستعدين لمواجهة هذه التحديات. تاريخ بعض الدجالين مثل إليجاه محمد الذي ادعى النبوة يسلط الضوء على أهمية فهم تاريخ الفتن وآثارها. الحديث يوضح كيف أن بعض الأشخاص يدعون معرفة الغيب، رغم أنهم في الحقيقة لا يعرفون شيئا، وهذا يظهر جليا من خلال اختبار النبي للمدعي. تشير الفقرة إلى أن الجن ليسوا جميعا مطلعين على كل شيء، مما يثير شكوك حول قدرتهم على معرفة المستقبل بدقة. تتناول الفقرة عواقب الذين يدعون التواصل مع الجن، حيث يعتبر هؤلاء أعداء لله ويتعرضون لعقاب شديد. تناول الحديث تأثير الشائعات على حياة الصحابة، وكيف يمكن أن تؤثر على العلاقات الاجتماعية بينهم، حيث قد تؤدي الشائعات إلى التوتر والقلق. ذكرت الحادثة التي وقعت أثناء الحج، حيث تم تجنب مشاركة الطعام مع أحد الصحابة بسبب الشائعات عنه، مما يسلط الضوء على الصراعات الاجتماعية. ناقش الفيديو كيف حاول بعض الصحابة الدفاع عن أنفسهم ضد الشائعات المنتشرة، مما يبرز أهمية التواصل والفهم المتبادل في المجتمع. ابن سعد لم يقبل الإسلام في زمن النبي، مما يطرح تساؤلات حول حالته كصحابي. لا نعرف إن كان قد أسلم بعد وفاة النبي. ابن سعد لديه ابن أصبح عالما مشهورا، وهو أحد معلم الإمام مالك، ويعتبر من رواة الحديث المعروفين في التاريخ. لا يزال هناك جدل حول ما إذا كان ابن سعد قد اعتنق الإسلام أم لا، حيث يعتبر بعض العلماء أنه تأثر بأفكار غير إسلامية في حياته. تحدث المتحدث عن أهمية الفهم الصحيح للأحاديث، وكيف يمكن أن يؤثر ذلك على الإيمان الشخصي، موضحا أن الإيمان يتعزز بالمعرفة والتعلم. تم ذكر قصة تميم الداري التي تتعلق بكائن غريب في جزيرة، وهذه القصة تعكس أهمية الاستكشاف والسعي نحو الحقيقة. تناول الحديث بعض التنبؤات المستقبلية التي يجب أن نكون واعين لها، مما يعزز الوعي الديني بين المسلمين، ويشير إلى أهمية فهم علامات آخر الزمان. يشير العلماء إلى أن المشكلة في الحديث يجب أن تأتي من تقليد معين، وليس من العقل أو المنطق الشخصي، وهذا يساهم في الحفاظ على أصالة الدين. عالم مشهور مثل رشيد كان له تأثير عميق على فهم الإسلام الحديث، حيث لا يزال تأثيره محسوسا بين العديد من المفكرين حتى اليوم. توجد آراء متباينة حول صحة بعض الأحاديث، مما يخلق صعوبة في التوفيق بين الروايات المختلفة، وهذا يعكس التحديات التي تواجه الدراسات الإسلامية. يتحدث المتحدث عن الاختلافات في الآراء حول وجود جزء مفقود في السورة، وكيف يمكن أن يؤثر ذلك على الفهم العام. يستعرض المتحدث بعض الأحاديث النبوية التي تحذر من الفتن والمسيح الدجال، وأهمية الوعي بهذه الأمور. يناقش كيف أن جميع الحضارات تمتلك أسطورة الطوفان العظيم، مما يدل على وجود أصل مشترك لهذه الحكايات. يوجد في الفولكلور الغربي مثل المسيحية قصص عن ظهور شخصية مشابهة للدجال، مما يظهر تشابها مع المعتقدات الإسلامية. تشير التقاليد الإسلامية إلى أن الدجال سيولد بعين مشوهة، وهو عنصر غير موجود في الفولكلور اليهودي والمسيحي. يوضح الحديث النبوي أن الدجال سيظهر كشاب، وله شعر مجعد، مما يميزه بشكل واضح عن الناس العاديين.